قادرون على إدارة مصيرهم، قادرون على التعبير عن ذواتهم وتحرير روحهم وحياتهم من كل أشكال القمع التي تعترضهم. السوريون شعب حر، في سوريا تعيش شعوب حرة. الاستبداد عليه أن يعرف، ربما الآن بدأ أن يعرف أنه إلى رحيل. الثورة في سوريا كانت بإرهاصاتها السابقة تدل على أن السوريون لم يعودوا قادرين على تحمل المزيد من القمع والمزيد من الفساد والمزيد من الاستبداد والمزيد من التمييز والمزيد من التشويه والمزيد من الإرهاب. السوريون ماضون في طريقهم رغما عن أنف المعيقات التي يضعها هذا الاستبداد أمامهم. لن يحتلوا بالسجون، لن يحتلوا بالقتل، هم لم يحتلوا بالرصاص الحي. دماهم تسيل الآن في شوارع سوريا، دماهم تسيل لتسقي آفاق الحرية ولترفع كلمات الشعب. الشعب يريد إسقاط النظام، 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 الشعب يريد إسقاط النظام. أيها الأخوة، لحظة الثورة الآن هي تماما كلحظة العيد، وفي لحظة العيد تتساقط الجدر، تنهار المعيقات المصطنعة، تنهار أشباه التمييز التي حاول القمع أن يؤسسها بين الشعوب في سوريا. في لحظة العيد نكون استثنائيين معها، هي تماما لحظة استثنائية. الثورة لحظة استثنائية، لكنها تؤسس لحياة جديدة، تؤسس لانعطاف جديد. فلنكن معا، نخط معا بكلماتنا ومفرداتنا، بشعاراتنا معا، بالحرية لسوريا، بآزادي سوريا. فلنشتق معا طريق الحرية والخلاص، طريق التحرير، تحرير الإنسان من كل أشكال القمع والاضطهاد التي واجهته طوال عقود طويلة. تأكدوا أن سوريا الجديدة هي سوريا لكل أهلها، سوريا للعرب والكرد، سوريا للآشوريين والسوريان، سوريا للتركمان، سوريا للأرمن، سوريا لكل من يعيش بها. تأكدوا أن اللغات السورية ستكون جنبا إلى جنب إلى جانب اللغة العربية، لغات وطنية سورية. تأكدوا أن سوريا الجديدة ستفتخر وترفع رأسها عاليا باللغة الكردية. تأكدوا أن شعاراتكم هي في قلوبنا، في قلوب السوريين جميعا. شمس كردستان في قلوبنا، نجوم وطننا في قلوبنا. تأكدوا أن الدماء التي تسيل الآن معا في سوريا هي دماء ستصنع تاريخا جديدا، واقعا واحدا ومجيدا لكل الشعوب في سوريا. أخيرا الأصدقاء والإخوة، على مبتلي على مبينا على مكابينا أيضا نحضر لتظاهرة سورية تعمل لانتفاضة الثورة في سوريا. بس يا بابنا زي عليك يا كردي بنا فلنكن هناك معا. بابنا زي يكشي هاي عليك أبدنا قبل الكارب بدي ما باشتري بابنا يوم غد بلقاء غير عادي، باستعداد غير عادي لمساهمة في خطة بسيطة لوجود الثورة في سوريا. الساعة الثانية ظهرا. شكرا لكم، ولقاؤنا في سوريا لنبني معا ونخطط معا مستقبل بلادنا في سوريا الحبيبة. سوريا الله، سوريا حرية وبس، الله سوريا حرية وبس، الله. بس انا اخوك بصورينا هذا صورين بابنا نجبو